Hello everyone، هالاسبوع جولة جديدة على عالم ال entertainment exclusively ببابا. جولة خلف الكواليس لأجدد أغاني 5 Seconds of Summer Good Girl. وشو محضرين لكم بفقرة ال luxury وال worst of the worst. رح نعمل جولة على movie The Drop وعدد من الأفلام بصالات السينما. Hot shot videos، ال pop up top 5 وكثير من ال music. كونوا على الموعد. Pop up الأربعاء الساعة 7 المساء على LBC.